بيكم حبيبي؟ الدواعش شو سووا بيكم؟ في وين عينك؟ سووا لكم؟ جمعوا بيوتنا وبعد يا حبيبي. قول عينك. شو اسمك؟ تركي. تركي؟ فدوى العين، شوف عيونه. هذا مال 60 تركي. هذا تشرب سجاير فدوى قلبك حبيبي. تركي سووا لكم الكلاب. انت تحبنا لو لا؟ يا اخوي انت تحبنا لو لا؟ تحبنا؟ ايه. لا والله. تحب الحشد الشعبي؟ ما لا عفوا يا عم، هو غير طابق خطيه. وين يا حشي؟ انا البرد هذا يا تركي، على هالضيم والبرد. تركي شو تقول الدواعش؟ شو تقول الدواعش؟ نقول لهم دواعش. ها؟ شو تتمنى لهم الدواعش؟ ايش تتمنى لهم؟ ما ادري. انت تحبهم لو تكرههم؟ تحبهم لو تكرههم؟ يا ابا غير عبالي داعش يدعوه. تكرههم؟ يا حبيبي والا طحين. اعطيني بوسه. يلا يلا.